سلام البنات، كي راكم؟ ان شاء الله قاعد تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله نحا واحد بلاصة شابه قلت لكم عليها خطره اللي فات. المهم نروحوا في ال train، نروحوا نعمروا كارطه، نعمروها هنا في هذا ال machine هذا. الكارطه هنا تعمروها تاع pass 20. بنات هذه هي كارطه Metro Card، اني عمرتها، عمرت فيها الدراهم ضربه واحدة، خاطر وليت كي نجي ما نلقاش فيها الدراهم، نقعد نعمر بال5 دولار ب2 دولار. هذا l'essentiel، نروحو نركبو. Push here نسيتي. المهم البنات راني وصلت، شوفوا وين جيت. خطرة فات قلت لكم من جيت ل Newport Mall باش نشري، قلت لكم راني شفت هذه البلاصة، ماشي شفت هذه البلاصة، بلاصة نعرفها كنا نجوا لها كل خطره، mais انا باش نجي هكا وحدي زعما نجيب بنتي ونجي نعجز. امن ولا قعدوا، هي غير قريبه ماهيش كاع بعيدة. بيس بالخف يوصلني لل train، train ما عنديش يا ربي two stop ونوصل بالخف. عندكم بلاصة، هذه بلاصة تفرطوا فيها كون جيتو في بلاصتي. فهمت انا على هاني مفرطة هكا، الصيف با يخرج علامة، ريحه البحر، الهواء رائعة. غادي نجمعوا شوية هنايا، نشموا شوية هواء، ومن بعد بل غادي نديها واحد البلاصة تاع الالعاب. دوك واش نحوس عليها ونديها، كاينه بلاصة شوية ماهيش قريبه على هنايا، دوك نشوف شحال من دقيقة، الا جاتني شوية قريبه نديها ان شاء الله تلعب. نروحو نجمعو في كاش كراسة، هادوك راهم عامرين هنا وهادوك قدام بالك. الله يبارك بلاصة شحال شابه. جمعنا هنا كرسي كيما هذا، ها هو هنا الدعوايه خاوية من لهيها، لهي هذيك الجهة هاي شوية عامة. شوفوا الله يبارك، free باطل قاعدة باطل، ما تخلصي عليها ما والو. هذه الحاجة الشابة بزاف في ماريكان، انكم تلقوا بلايص وين تروحوا وين تجمعوا وين تبدلوا الجو باطل، يعني ماشي غادي تخلصوا دراهم. هذه انا تبالي لو كان راهي عندنا في البلاد كراسة كيما هكا وبلاصه كيما هذه يقولوا لك خلصي، تبان لي نظن، parce que حنا عندنا في البلاد كلشي تخلصي عليه، هنا لا، هاد الصوالح ما تخلصوش باطل. شوفوا و même الله يبارك ماشكي الغاشي. فهذه حاجة اللي تعجبكم ثاني بزاف، انه وين تروحوا هاد البلايص هادو الشابين ما تلقوش بزاف الغاشي، مش كيما حنا وين ما كاين بلاصة شابه الغاشي مطرطق يديك على الهواء تاع البحر. صبري. المهم انا جبت معايا واحد les sandwichs من الدار، خدمتهم في الدار. صبري قلت لكم جبت ساندويتشات خفاف غير بالفرماج، هذا ما كان هذا ما جبت حاجة كبيرة، وما بغيتش نشري من برا ديك البيتزا وديك صاي واحد عافها، خاطر هنايا بيتزا يا دجاج، ما كاينش حاجة واحدة اخرى. l'essentiel البنات، دوك ان شاء الله ناكلو ساندويتشات تاعنا هيا ونجمعو شوية، ومن بعد نشوف ديك البلاصة لا راهي قريبه نروح لها ان شاء الله، نديها تلعب شوية، ولا بعيدة شوية نقعدو غير هنا وصاي. روعه. البنات هذه نيوبورت تلقوا يعني الاجناس اللي فيها بزاف هما شناوه والهنوده، هنوده وشناوه فيها بزاف. هذه نيوبورت وين تروحوا تسيتو شناوه تلقوهم في كل بلاصة بكثرة. وكما قلت لكم السبق انه الكرا فيها بزاف غالي غالي غالي، déjà الكرا راها يعني في بلايص عاديين وراه من 1400 وطلع، فما بالكم هنا زعما عند البحر بلاصة شابه وكل شيء وكل شيء حداكم، هنا غالي. essentiel انا اللي انتبهت لهم بزاف بزاف هما الشناوه والهنوده، هادو هما الفئة اللي ساكنة هنا بزاف. روعه روعه البلاصة كاع ما تنشبحش. Surtout هاد الكراسة اللي دايرين، شوف شابين هاك، تطلقي روحك كيما هكا وتستغلي هذاك الهواء ولا كوبتيرات رايحين تشيد وبلاصه تاع يخوت. وهذيك la salle، هذيك لا اللي ها راه هذيك la salle يديرو فيها بزاف عروسات. شحال من خطره كنا نجو هنايا نلقاو عرس. بدلنا بلاصة البنات، كنا رايحين نمشيو باغي نروح ديك البلاصة نديها تلعب، لقينا truck تاع ice cream شرينا وما شحال ما كليناش. هذا البنات 3 دولار يدير، كاين تاع 5 تاع 6. نيويورك واصل حتى 10 نظن. احسب بلاصة تاع شباب حيه. المهم البنات ما راناش بعاد، انا قريب هذاك هو كي الشط وفيها الرملة، روحنا لواحد الخطرة. بصح انا باغي نديها لل playground وين كاين يلعبوا الصغار وكلشي، هما جايين غير حدا بعض. هنا شوفوا ما كاع الطريق وانا نمشي، شوفوا غير القهوة ولا كما كتكتبتي flowers كل بلاصة بزاف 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 شابه ترد الروح. ريحه الورده داير حالها. ارواحي شوفوا الله يبارك السكاني كيفاش دايرين هنا، appartement luxury على كنتكم غاليين. شوفوا هادو كاع كيطلعوا على البحر، يعني انت راكي تخرجي من بالكون تشوفي البحر. ما يسكنوش حداك، راكم عارفين هادو كاع ما يسكنوش، يسكنوا حدا غير ال high class. روعه روعه بلاصة انا بزاف تعجبني. وقت اللي جيت كان ال prix تاع الكرا فيها شوية مليح، كان الواحد خطف وكرا فيها. ماشي نقول لكم زعما رخيص، ماشي رخيص، غالي بصح مليح. قعدي هنا رواحي هات تشوفي انت، mais par rapport دروك الكرا غلا بزاف بزاف. مناطق كي دايرة عاد مناطق تشوفوا واش كاع فيهم، تلقاو فيهم الكرا غالي. هذه هي البنات. المهم انا قرب نوصلوا ان شاء الله. شوفوا هذا ال building كيفاش داير عندكم، شوفوا كيفاش متحوف، روعه. ça y est c'est bon وصلنا، parce que هو هذاك الاخر جاي عند هذا ال building هنايا و playground جاي من نظن. Playground من نظن. بغيت نوري لكم برك البنات باش تعرفوا التقدم. شوفوا هذا تواليت حاشاكم جاي على الطريق، يعني في واحد building luxury building، وهذا جاي لتحت، يعني يدخل له اي مكان تاع رجال ملهي وتاع نساء. ما تخلصونا والو. شوفوا النقاوه، نوري لكم النقاوه. شوفوا النقاوه، شوفوا ال clim، ها هي ال clim. شوفوا هنايا الماء، الصابون، واخا تشوفوا وينهم وين تبدلوا bébé، يكون عندكم bébé تبدلوا له هنايا. روعه. شوفوا بنتي كانت بحيوزق جبتها باش نوريكم التواليت وين جاي. ها هو شوفوا هنا، ها راه وينات public restroom ولا ال park. ها هو هنا مزيان. سقسيت واحد ال agent كان هنا في ال park، واحد direct سقسيته، خاطر كان قعدت ندور ما نلقاش، ما نعرفش وين. المهم هذا هو playground، ماش باغي نصور للصغار. كاين هنا تاع ال water park، وكاين من هي وين يلعبوا ثاني، وكاين هذيك البلاصة اللي هيها ومن هيها كاين الرملة. بنتي بغات هنا، بنتي بغات الماء في الحق، بصح ما جبت لهاش قش، جبت لهاش قشها، جبت لها السربيته، قلت لها لعبي غير هنا وصايك، ما درتش حسابي. هذا البنات free هنا تقريبا، هادو كاع free، هادو متخلصوش، هادو playground water park كاع free. البنات ما تنسوش ديروا لي like، ديروا لي like، ماكم خاسرين والو، دعموا القناة. C'est bon البنات، انا خرجنا من داك ال playground، غادي نروحو للدار. كنت باغي ندهم الاخرى ShopRite باش نشري كش حاجة للقهوة، نشري الخبز. مانيش عارف، قلت كاين منها محلات normalement في هاد ال area. ديك خطرة شفت واحد المحل كبير، بالك كنت ندخل ان شاء الله نشري عليه، الا لقيتها في طريقي نشري عليه وصاي. ما شقاش كاع نروح شقاش نروح زعما ShopRite. المهم خليكم معايا البنات، متنسوش لي like. شو بلاصة ثاني هذيك الشابة وين تروحوا بلايص شابين وفيهم الظل. علاش البنات تلقوني دائما انا ننصح بهاد المدينة وما راني انا Jersey City، parce que فيها كل شيء اللي تحوسوا عليه الله يبارك تلقوه. تبغوا بلايص هكا تاع ال calme تجي يعني بالخف توصلي، ما يعني 10 دقائق راكي يعني ما بين البيس وال train راكي هنا. المحل نظن لقيته، فيها المساجد، فيها المطاعم حلال، فيها نقول لكم شو تبغوا تلقوا الله يبارك. على هذا ديك خطره قلت لكم انا jamais نبدلها، نقعد فيها هنا غير الا هوت البلاد. هذه اذا هوت عشان ندخلوا لهذا المحل نشوف ايش عندهم. البنات عندهم كل خير. مزيان ما رحتش ل Newport ShopRite، مش قاع باطل. نشوف شان ندير القهوة منا. عندهم pâtisserie، عندهم ندي بالك حبه كرواسون ولا pain choco. Mommy, I want هادوك مشي donut bagel. عندهم pâtisserie، ها هو. ماشي ندي pâtisserie، لا هاحي مامي ندو منا. No pâtisserie ما ندوش. دو الله يبارك النظام. حطي حطي، شوفوا النظام. فاكهة هنا واجدة، اللي يبغى يدي بوكسة يعني تدوما تروحوا تجمعوا في داك ال park. مليحة دلاع واجد. هنا السوشي، هنا الأكل الشنوي، باستا، سلايط، هنا بوفي. أول مرة ندخل له البنات، شباب بصح ماشي حالة. لا نظن تاع شناهو هذا. شوف الله يبارك الفاكهة والمخملينها في الكفوف هنا روعة، كلشي منظم. انا كنشوف هي شوفوا الامريكان كاع فيها النظام وين تروح، بصح كي نشوف النظام فوق الحدود نعرف بلي تاع شناهو شناهو ينظمو كاع هكا. شاوا التمر، ها هو التمر بالكاوكاو كلشي. هذه الفواكه المجففة. حطي هادو جيلاتين ماشي زينين، جيلاتين هادوك. المهم البنات انا وصلنا لل PATH station، غادي نركبو. C'est bon، هذه هي كانت الجولة تاعنا. ان شاء الله تكون عجبتكم، تكونوا استمتعتوا معايا بهذه الجولة، وان شاء الله خطوة اخرى نعاود نولي ان شاء الله. اروحي منا، اروحي ان شاء الله خطوة اخرى نعاود نولي. والله بلاصة شابه، انا ما فهمتش علاه ما نجيش وحدي. بغيت نجي مع راجلي، يقول لي راجلي روحي روحي شمي الهواء وبدلي، وانا نعجز. L'essentiel كملنا الجولة تاعنا، ان شاء الله تكون عجبتكم. سجدوا لي like وخلوا ال commentaire تاعكم وبارطاجوا الفيديو، ونقول لكم مع السلامة حبيباتي.